واخيرا واخيرا نزل ثلج. واخيرا ثلج في بغداد، الحمد لله الحمد لله، ثلج في بغداد الحمد لله. شوفوا اذا مصدمة، ثلج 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 ثلج. طيب طيب ثلج. اهل بغداد كانت امنيتهم انه ينزل ثلج، واخيرا نزل ثلج في بغداد. يا اخي يلا اشتغل، عيشني الاجواء عيشني الاجواء. تعبت والله تعبت، ايدي راحت. يا اخي والله تعبت. كافي تعال تعال تكذب على الناس. جاي فلين تقول لهم ثلج، بس اطيب من ثلج الثلاجة ماكو ترى. خلونا نحكي بصراحة، ليش كل المحافظات نزل بيها ثلج وبغداد ما نزل ثلج؟ ها؟ يعني كربلاء نزل بيها ثلج، الرمادي نزل بيها ثلج، ديالى نزل بيها ثلج، لك حتى الشمال نزل بيها ثلج، بغداد نزل بيها ثلج. ليش؟ الشمال ام الثلج ابو دماغ. يعني حقيقة حقيقة اهل بغداد يتمنون انه ينزل ثلج ببغداد، ما ادري يعني عاجبهم. وانا واحد من الناس انه ينزل ثلج ببغداد، بس ما ادري ليش. يعني بن بغداد يطلع بالشوارع خاطر يمثل مقدي يبوع بالقاع بلكي يلقى ثلجايه صغيرة هيجي منا منا يدور. لو ذاك اليوم خطيه طفل شايل الضرق هيجي ما طير عباله ثلجايه ياكل بيها، بس بالشارع نزل ثلج نزل ثلج. يا اخي انت عيش عيش الواقع، سوي هيجي مثلي وعيش الواقع. ليش يعني؟ عيش عيش الواقع، عيش الواقع شنو؟ عيش الاجواء مو الواقع، لان هو واقعنا ما نزل ثلج. عيش الاجواء او طب بالفريز، بالفريز وفيج فد نص ساعة وعيش الاجواء مال الثلوج. بس هاي الايام مرت على بغداد يعني صدق ثلوج باردة كلش، بس احلى من بغداد ماكو. يعني كل محافظات العراق على الراس، بس بغداد جميلة جميلة باهلها، والعراق كله جميل باهله. نحكي فصحى ولا ايه؟ ايه فليش يعني ما نزل ثلج ببغداد؟ اشمعنى يعني؟ يعني شغله طائفية؟ شنو شغله طائفية؟ كله من وراء الحكومة، كله من وراء الحكومة نزل بغداد ثلج. يلا لا تنسونا ان شاء الله عن قريب ننزل لكم افلام جميلة راح تعجبكم. واللي يريد الفيسبوك الشخصي مالتي خليته جوا بال description بالوصف. الفيسبوك اضيفني كصديق، واضيفك كصديق. طبعا انا ما خالي الفيسبوك الشخصي قبل اليوتيوب، بس اول مرة اخليه. يعني يريد يضيفني صديق، حتى اصدقاء ما عندي قليلين يعني، وادعمني على الفيسبوك الشخصي عمود ادعمك. ولا تنسى ال like وال subscribe. في مال الله bye. هذا مبسوطة. يا اخي يا الشمس اللي كنتوا ما تريدوها بالصيف وهسه اجيت لكم بالشتاء، وشوفوها شلون منورة منورة من الشمس. هذا صار قديم. في امان الله، يلا bye bye. انا جاي بقع امشي امشي امشي، دائما تقعد تلعب وهاي. Turn down for what?